اليوم جاي على افخم مول بالعالم، هو مول الحزم بقطر. والله العظيم يا جماعة المنظر من هون خارق للعادة. شوفوا شوفوا شوفوا، اللهم صل على النبي. بعدين شو عاملين؟ كله جيبات، تطلع يمين جيبات، يسار كله جيبات. شوف شوف شوف، مستحيل، جيبات جيبات جيبات، هي جيب هي جيب هي جيب. هذا من برا، من جوا رح فرجيكم هلا. سؤال يعني هون اذا واحد بده يقعد هون قديش بتكلف القعدة؟ غالية؟ القهوة تقريبا 26 ريال اقل شيء. يا لطيف. 26. لا نحن حنتمشى بس هون، عرفت شلون؟ يعني بس حنتمشى ناخذ فتله. لا بس قهوة class ها؟ لا لا بس حنفتل نحن، قهوة ما بدي شكرا. ولي كثير غالي القهوة ما بدي. شوفوا الرخام، لك شوفوا شو بستحي لانه عرفت؟ يعني بستحي فوت انا اعمل هون حمام اساسا. السلام عليكم. في واحد نسيان سيارته هون شكله. شوفوا المكان، اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. يعني والله العظيم بشهوك تلبس عقال وشماغ وتلبس جلابية. لك اذا كنت وينك وين لك اعظم دولة بالعالم، والله العظيم هاي المناظر لحالها يا لطيف. انا نظري وجعني صراحة. شو رايكم بهذا المول اللي هو افخم مول بالعالم، مول الحزم؟ اعطونا رايكم تحت بالتعليقات، وقديش بدنا وقت لنصير مثل هيك؟ والله ما بعرف صراحة. شوف شوف، السلام عليكم.